أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم تلك آيات الكتاب الحكيم من الله يتلو ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة والذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون له الدين ومن الحنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين الله بغير علم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم لهم خالدين فيها مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية وقرى جزاء فبشرهم بعذاب عند ربهم جنات الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله رضي الله عنهم وهو العزيز الحكيم ذلك لمن خشي ربه خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد